بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم ربنا ولك الحمد، أنت الحي القيوم الأول الكائن، ولم يكن شيء من خلقك أو يعاين شيء من ملكك أو يتدبر في شيء من أمرك أو يتفكر في شيء من قضائك قائم بقسطك مدبر لأمرك، قد جرى فيما هو كائن قدرك، ومضى فيما أنت خالق علمك. خلقت السماوات والأرض فراشا وبناء، فسويت السماء منزلا رضيته لجلالك ووقارك وعزتك وسلطانك. ثم جعلت فيها كرسيك وعرشك، ثم سكنتها ليس فيها شيء غيرك، متكبرا في عظمتك متعظما في كبريائك، متوحدا في علوك متمكنا في ملكك، متعاليا في سلطانك محتجبا في علمك، مستويا على عرشك، فتباركت وتعاليت وعلى هناك بهاؤك ونورك وعزتك وقدرتك وسلطانك وحولك وقوتك ورحمتك وقدسك وأمرك ومخافتك وتمكينك المكين وكبرك الكبير وعظمتك العظيمة. وأنت الله الحي قبل كل حي، والقديم قبل كل قديم، والملك بالملك العظيم الممتدح الممدح، اسمك في السماوات والأرض وخالقهن ونورهن وربهن وإلههن وما فيهن، فسبحانك وبحمدك ربنا وجل ثناؤك. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ونبيك، واجزه بكل خير أبلاه وشر جلاه ويسر أتاه وضعيف قواه ويتيم آواه ومسكين رحمه وجاهل علمه ودين بصره وحق نصره الجزاء الأوفى والرفيق الأعلى.
والشفاعة الجائزة والمنزل الرفيع في الجنة عندك آمين رب العالمين. اجعل له منزلا مغبوطا ومجلسا رفيعا وظلا ظليلا مرتفعا جسيما جليلا ونغر البناوة بك يوم تحجبه عن المجرمين. اللهم صل على محمد وآل محمد واجعله لنا فرقا واجعل حوقه لنا ووردا ولقاءه لنا موعدا يستبشر به أولنا وآخرنا وأنت عما راض في دارك دار السلام من جناتك جنات النعيم. أغيل أنا أن حبت كالعالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأسألك باسمك الذي هو نور من نور ونور فوق كل نور ونور تضيء به كل ظلمة وتكسر به قوة كل شيطان مريد وجبار العنيد وجن عتيد